صار الخفايا البجدان بيطمعوا يطلعوا لكن فيهم يطلعوا عندك فكر بالأول حريته معه تهدم التبني والجبل بتزعزعه ومش بس وحدك كل أخوة بالحياة شو ما بيعمل ما بنقدر نمنعه مش كل واحد من تنع عنا رجعوا بينعد اخوة مثل ما عم تدعوا مش كل واحد من تنع عنا رجعوا بينعد اخوة مثل ما عم تدعوا حكم الفنا بالناس فاتح مقلعوا وما في حدا من الناس منعوا ورجعوا وموسى دهر والدهر لو بده يزور ما في عسطح الارض قوي تمنعه العائل متى ما جوهر دماغ اللطر العائل متى ما جوهر دماغ اللطر بيكون جثة الحظ بعمره قطر اوطن قول انت الدهر وضرورك بطر في بحر شعر العظم ثم بتنخطر مهما يجور الدهر على البحر الكبير بيموت جور وقبل ما يكثر عطر يا بحر يا بحر لا تنفش بموج هوتي اتذكر عرفني مين كان فكرك نسي دهر وعلى كف الطبيعة مأسسي ويا ويلكم هالدهر لو زاروا اسي يمكن محل يمكن يحط يمكن محل اليابس يحط البحور ويرجع محل البحر يعمل يابسي جني حسبت الدهر اقوى من البحور برهنت عن قلة عقيدي وعن ضرور مثل الدهر البحر صاحب ما يفور بيصفي على عرضك بيصفي على حكم الدهر في كل الامور ولما نواجه البحر طافي تعبني تسماوي لسماوي اتبي وجهها زور الدهور زور الدهر هز البحور لصانها تعلت على الكائن عصيانها كبر الدهر هز البحور لصانها تعلت على الكائن عصيانها وحيث البحور مسيطرة بميدانها وجور الدهر ما هزها من امكانها ليش كلمة البحر طاف على بلد بتقول جار الدهر عاشق تانها هل بلدت اللي شفتها هل بلدت اللي ذكرها بشعرك تلت سكانها بعين الوحي الوعي ظلمة حلب كانوا يشوفوا الدهر عالدنيا ملاك والشمس والسم ينزل على العباد من الفلاك هودي جماعة جاهلين بيغلطوا ما بين ظهر البحر والدهر الإله هات الجماعة الغلطوا بالاختبار بين البحر والدهر واللي صار صار هودي جماعة في وقت ما الدهر زار صاروا يشوفوا الكون سلتين وغيار لتلومهم لولا بزور الدهر ليك بيشوفك عشرين نجمة بالنهار الناس اللي خلقوا للجهال ضيوفها
دقوا السمك للشمس عند كسوفها. طيب الناس اللي خلقوا للجهال ضيوفها ودقوا السمك للشمس عند كسوفها. بيقدروا الدنيا بعكس ظروفها لكن انا زي الطبيعه طوفها. وعشرين نجمي بسترها وما تشوفها بالنهار بشوفها احروفها وراح زدلها عشرين وثمانين كمان ومن دون زور الظهر بقدر اشوفها. عشرين نجمي شفت من كتر الهموم. عشرين نجم حسبت من كتر الهموم وثمانية وعشرين ما الهن نزوم. لا تترك الشبهة عفل سفتك تحوم. لا تترك الشبهة عفل سفتك تحوم وتقعد تعد نجوم مش خلف الغيوم. كنت تنتهي لانه بتكسير الحجر افضل الك ما تنتهي بعد جنجوم. صليت وسهرت طلع فجري بهي وداب العتم بجفن شاعر ما فيهي. عاتق وعد النجم عين بتنتهي وهربت بتكسير شغلي ينتهي. شو الفرق بين القاعد يكسر حجار وبين اللي بيقعد في حديثك ينتهي؟ يمكن حديثي مثل تكسير الحجار. يمكن حديثي مثل تكسير الحجار لكن حجر الماض مش خرج الاعمار. نحنا جماعه بمجدنا خلقنا كبار من حدث لهم مقام واعتبار. ان كان ما عجبك حديثي يا خليل فوت الكبار وحدث ولاد الصغار. اسعي حتى حدك بس السعي خلاك نالي يا تلوم الاصبعي. طيب طيب اسعيد حتى حدك بس السعي خلى براسي يتبعوا من اصبعي. من خي طفل صغير في عنده وعي بيمتاز عن تفكير شايب مدعي. وكل شي فتشت على اولاد الصغار ما لقيتهم اصغر من وجودك معي. كبرت معي من بعد ما الفكر اختبر كبر العيون وزغرنا زغر الابر. كبرت معي من بعد ما الفكر اختبر كبر العيون وزغرنا زغر الابر. لو شفتني حدك صغير مش معتبر رح خبرك من حيث ما عندك خبر. كل ما كبار وقت ما عاشرتنا بين علينا الصغر وعليك الكبر. عاشرتني وضليت في جهلك بتول وبينك وبين الفهم ممنوع الوصول. عاشرتني وضليت في جهلك بتول وبينك وبين الفهم ممنوع الوصول. بخيتك صغير وانت ذاتك عم تقول هيدا الفرق بيناتنا بعين الاصول. لقلت عندك واسطة تطفي كبير ولا انا معتاد انزل بالمرور. عاشرتني وضليت عكبر وزغر هيدا حكم انها. عكبر وزغر هيدا حكم انها بعد ما المسألة صغير امتحنها. وعلى هالحكم
ثم ريح ضميري لانه مشكلي وخلصت عتنها. كبر بوروك ودرب وعسيري مثل كبر المصيب على وطنها. وناس القلب للخطرة صغيري اذا انفجرت يا ويل الارض منها. بلاها الطول ضلك عالحصير الكبر والطول علي للحضنها. لا من محكمي صغيري وقصيري وعواميد الشنق ناصح بدنها. الشعب عايش على الارض المثير وعند مرب للمي رهنها. بكبر البحر فتش ع جزيري صغيري ودشر البحر وسكنها. وانا بعطيك صورة على الخمير عديلة قمح لو جدك طحنها. العى خمير بزغرها بتقري عشيري اذا الفران عازوق وعزنها. اوعى كبر وزغر اصحب جيب سيري انواع بمثلي جاهل تمنها. انت كبرك مثل شجرة كبيري وانا زغري مثل منشار طيب واسم بريد بحمل كبر عنها.